مالكش حاجه عندي، انما مش عايز صغيره يا محمد بيه هتجيبني 5 دقايق عشان تقول لي كهرباء النهارده. كهرباء روح، فين قرارك لكهرباء؟ انت حققت النهارده، فين قرارك؟ قول لي فين قرارك؟ استني تجيبني عشان سيب وانا اسيب؟ ده حاجات ده قديمه كنا بنعملها واحنا في ابتدائي. سيب وانا اسيب ايه؟ انا راجل رئيس نادي بدافع عن النادي بتاعي وجمهور النادي بتاعي اللي اتعمل له الفاظ بذيئه وتليين مش عارف احطه مع قله الادب اللي احنا شفناها. فبلاش انا من فضلك، بلاش انا. تمام. المحامين المحترمين في اتحاد الكوره قالوا لك بلاش مرتضى. وليد اسمه ايه ده عطار قال لك بلاش ده، مش عشان انا مرتضى، عشان انت لا تملك، انا مش تبعك. طيب هقول لك حاجه، وعلى فكره بينطبق، يعني كلام حضرتك ده بينطبق على اي رئيس نادي، يعني مش حضرتك بتتكلم عن نفسك بس، يا باشا على كل يعني مثلا اي رئيس لجنه انضباط ما ينفعش وعلى اعضاء اتحاد الكوره بالظبط كده، اعضاء الرابطه. انت مسؤوليتك في المنظومه دي اللي قدامك اللي هي ايه؟ مدير فني، مدرب، اداري، لاعب، حكم، دول بتوعك. بس معلش انا مش شغال عندك. نرفع ايدينا ونشتكي لربنا، يا رب حسبي الله ونعم الوكيل، انصرنا يا رب. اللهم اني اشكو لك ضعف قوتي وقله حيلتي وهواني على الناس، فانصرني يا رب العالمين. لكن كان صاحب موقف، ففي حاجات انا ما انساهاش على المستوى الشخصي، لكن اللي هو قرار سيد تمام لوحده، ده قرار مؤسسه كبيره وكيان كبير اسمه النادي الاهلي. طيب مشي من النادي الاهلي حسام عاشور، مشي شريف اكرامي، مشي احمد فتحي، مشي رمضان صبحي، مشي عبد الله السعيد. اكتر لعيب الكابتن سيد اتصدم في رحيله او زعل على رحيله من النادي الاهلي ايا كان الاسلوب، بحكم العلاقه، بحكم التواجد، بحكم التاريخ. هقول كلام واقول لك انا دلوقتي ايه يعني انا ما بزعلش على حد اختار طريقه بايده. حلو. يعني هو اختار طريقه فانا ما بزعلش على حد. لكن انا مثلا تربطني علاقه قويه جدا باحمد فتحي. عارف. يعني على المستوى الشخصي في تواصل لحد دلوقتي، جيران طبعا يعني. يعني لكن في ممكن يبقى وهو شخص محترم جدا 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 تمام، هو واسرته طبعا. ففي الاخر انت خدت قرار وانت بكامل قواك العقليه ومركز كويس قوي، واحنا كمان اديناك وقت. يعني في وقت كبير جدا خدته وما كانش فيه ضغوط زي ما بيتقال ولا حاجه خالص. انت خدت طريقك وشفت طريقك خلاص. طريق عودتك بقى لا مش بمزاجك انت، لا مش بتاعتك انت خلاص، مش بتاعتك. لكن مفيش حد لبعنا خسر دلعنا من الاخر.